لا تبخلوا علينا بالاشتراك ولايك للفيديو لتشجيعنا. وضع كريم بنزيما مهاجم ريال مدريد خطة الانتقامية من ديديه ديشامب المدير الفني للمنتخب الفرنسي. وكان ديشامب قد استبعد بنزيما من معسكر فرنسا عقب تعرض مهاجم ريال مدريد لإصابة قبل انطلاق المونديال بأيام قليلة. وزعمت التقارير بأن ديشامب استغل تعرض بنزيما لإصابة طفيفة كانت ستحتاج إلى أسبوع على الأكثر، وقرر استبعاد اللاعب من المعسكر. ووفقا لصحيفة آس فإن بنزيما محبط منذ إجباره على مغادرة معسكر فرنسا، لكن لديه الحماس لتحويل تلك الطاقة إلى انتقام داخل الملعب. وأشارت إلى أن الجميع في ريال مدريد يعلم بأن المهاجم الفرنسي ينتظر بدء المباريات لإثبات نفسه داخل الملعب. وأوضحت أن بنزيما استعاد حالته البدنية بجانب اكتساب إيقاع المباريات من خلال خوض أكثر من ودية، كما أنه يتمتع بثقة اللاعبين في غرفة الملابس. وكشفت أن من يرى بنزيما بشكل يومي يؤكد أنه متحمس بشدة، وأن كل ما حدث له في الأشهر الماضية يتم استخدامه كبنزين لملء خزان الجوع لديه. وذكرت صحيفة آس أن بنزيما لديه رغبة شديدة في الدفاع عن نفسه، والجميع في النادي يرى نجم الميرينغي يحمس نفسه للرد بقوة في الملعب.